السلام عليكم. أقل من 24 ساعة على نهائي كأس موسم الرياض بين النصر والهلال، وإذا ما كنتم عارفين بشكل رسمي النصر راح يفتقد ثلاثة من أهم اللاعبين في الفريق، نواف العقيدي وسلطان الغنام بسبب الإيقاف، والحارس الكولومبي ديفيد أوسبينا بسبب الإصابة، بينما الهلال كامل العدد ما عدا سلمان الفرج بسبب الإيقاف. وغياب سلمان الفرج عن الفريق غير مؤثر لأن اللاعب خارج حسابات مدرب الهلال جيسوس في كل الأحوال. وإذا ما كنتم عارفين هناك 3 سيناريوهات لتحديد البطل، 2 لصالح النصر وسيناريو وحيد لصالح الهلال. في حال إذا انتهت المباراة بالتعادل أو فوز النصر سيتوج النصر باللقب، بينما شرط وحيد لتتويج الهلال باللقب وهو فوز الهلال لا غير. وتشكيلة النصر أمام الهلال بتكون: في حراسة المرمى رغد النجار، وفي خط الدفاع لابورت والعمري، وظهير أيمن بوشاد، وظهير أيسر تلس. وبالنسبة للاعب النصر الجديد عزيز باهيتش، كاسترو يفكر بالدافع باللاعب في جزء من المباراة في مركز الظهير الأيمن. وإذا ما كنتم عارفين اللاعب سبق وشارك في مركز الظهير الأيمن مع منتخب أستراليا. وخط الوسط للنصر الخيبر وتافيو وبروزوفيتش، وفي الهجوم الأسطورة وماني وتاليسكا. في الجانب الآخر تشكيلة الهلال أمام النصر بتكون: في حراسة المرمى ياسين بونو، وخط الدفاع كولوبالي والبليهي، وظهير أيمن سعود عبد الحميد، وظهير أيسر الوافد الجديد لودي، وفي خط الوسط نيفيز وسافتش ومالكوم، وفي الهجوم متروفيتش وسالم وميشيل. وبس تكتبوا لي توقعاتكم لنتيجة المباراة، ولا تنسوا اللايك والاشتراك. في أمان الله.